طيب طبعا ده سي الاستراجع عندك موضوعين ايه؟ هتلاقي مع اول حاجه فكره الاورجاز ده كلام جديد، وهتلاقي موضوع قديم او في كلام كتير قديم معلومات العامه دي رهيبه اللي هو الاسم. ده بس الكلام القديم الجديد قوي اللي هو الجاف ثيرابي. هاخد جاف عشان الحصه بعد ساعه نص ساعه بس رجعت. فكره الاورجاز طبعا كلكم على دوله في الطب برضه وعارفين ان الجاف ده مش ديزيز ده سيمتوم. يعني الكف ده مش مرض، انت عندك حاجه وحاجه عامله كف. مثلا عندك انفلونزا والكح، عندك نيمونيا والكح، هتقصد ايه؟ ممكن في الكلام دايما الكف بيكون مانيفستيشن اوف ديزيز، واهم حاجه في العلاج انك تعالج السبب. يعني مثلا لو عنده بكتيريا انفكشن ادي 70 انتيبيوتيك. فاهم الكلام؟ عايز اقول لك ان اهم حاجه انك تعالج الكوز لو ينفع يتعالج او لو في علاج يعني. امال انا بدي ليه حاجه عشان توقف الكحه؟ عشان البيشنت ينبط. فاهمين؟ هو البيشنت هو الموضوع اللي موجوده بعد 200 جنيه كاش بتوعك كده بالنسبه لك انت 20 جنيه كاش وبعدين ممكن عشان ملاش حاجه اصلا ممكن يعني كده بقى 20 جنيه لما بيكون السجاير في المستشفى وبعدين هو خارج خلاص هو دفع كاش وهو متوقع ان هو هيخف قبل ما يشتري الدواء. هتلاقيه كل ساعه بيكلمك صح ما عملتش مش هيستنى 3-4 ايام ان هو يتحسن يعني على الانتيبيوتيك مثلا. فانت بتكتب له حاجه عشان تهدي الكف من اول يوم عشان البيشنت ينبط وعشان تعرف تنام. امين؟ هو ده الهدف السيمتوماتيك ثيرابي، انك انت حاجه تخلي البيشنت يعني يتحسن بسرعه. صلي على النبي. الكح نوعين، حتى لما تخش لاي صيدلي او تخش صيدلي تيجي تقول له انا عايز حاجه كح ويقول لك السؤال خد الذكر كح ناشفه ولا كح مش كده؟ هو اصلي السؤال. يبقى الكحه دي بتعمل نوع في الكف نوعين، حاجه اسمها دراي كف كحه ناشفه ما بتجيبش بلغم اللي بيسموها يوزلس كاب يعني ما جابتش حاجه بجد. يبقى دراي كاب اللي بيسموها يوزلس كاب ده صح بس ده كل ده قلت اول حاجه في حاجه اسمها دراي كاب اللي احنا بندلعها يوزلس كاب، وفي الكحه الثانيه اللي هي البلغم اللي هي البرودكتيف كاب اللي ساعات يسموها يوزلس كاب يوزلس اللي هو انت اجتهدت وربنا اداك يوكس في الاخر. فاهمين الكلام؟ يبقى انا بقول لك في نوعين، الكحه الناشفه اللي هي دراي كاب، الكحه البلغم اللي هي برودكتيف او يوسفول كاب. طب دي علاجها ايه؟ ودي علاجها ايه؟ حتى سيبك من الطب والقرف. لو انت عندك في البيت علبه دواء كحه كلنا عندنا يعني شراب راس اي حاجه ساعات تلاقي كده علب دواء كحه مكتوب عليها بالانجليزي ايه؟ بالعربي تلاقي مكتوب عليها مهدي للسعال مش كده؟ بالعربي تلاقي مكتوب مهدي للسعال سيبك من الكلمه الانجليزي ما بتقراش اصلا. وتلاقي علب ثانيه مكتوب عليها مزيد للبلغم وعلب ثالثه مكتوب عليها طارد للبلغم. بص لي كده مش كده؟ وساعات تلاقي علب مكتوب عليها اثنين مذيب وطارد للبلغم. ايه الليله دي؟ ده بالعربي هو في المستشفيات العربيه منجز الكلام. اللي عنده كحه ناشفه بياخد حاجه اسمها مهدئات السعال انتي تصل. عندك اول حاجه الانتي تصل اللي هي مهدئات السعال بالعربي. انتي تصل اكتب جنبها بين قوسين كبسه بريسل. اكتب جنب الانتي تصل كده بالعربي كب او كبسه بريسل ايه هو السعال. انا بقول لك ليه كده؟ لو جيت في امتحان اخر السنه وقال لك كلاسيفاي كابسا بريسنت كلاسيفاي كابسا بريسنت هو مش قصده علاج الكحه، هو قصده الكحه الناشفه. كلمه كابسا بريسنت يعني علاج الكحه الناشفه بس. كابسا بريسنت يعني علاج الكحه الناشفه تمام؟ يبقى الانتي كاسلت اللي بيسموها كابسا بريسنت تمام؟ طيب امال الكحه اللي بتبلغم هنشوف كمان شويه ان علاجها حاجه اسمها النيوكوليتكس والاكسبكتورانت. نيوكوليتك يعني مذيب البلغم والاكسبكتورانت يعني طارد وهنعرف ايه الفرق بعد دقيقتين. بس ناخد الاول علاج الكحه الناشفه الانتي تصل. وعشان تفهم بعد الشرح بص على السبوره الانتي تصل قبل ما نشرح ارسم معايا هو الكف بيحصل ازاي اصلا. ما انت لو فهمت الكف بيحصل ازاي فهمت الويت. بص على السبوره سريع القصه كالاتي. ده الايرواي اهو عشان ما نطولش مش مستاهله يعني. ده الايرواي طبعا الايرواي ابر ولور في تحت برونكيولز وايام سودا معايا ولا ايه؟ حلو. انت عندك في الايرواي في الموجود في حاجه اسمها كف سيرتو. النبي خدته كده في السيرتو بس انا عارف انتوا عارفين مشاكل. المهم في حاجه اسمها الكف سيرتو دي عباره عن ايه؟ ترين البنت اللي بيقولوا عليه. المهم يعني في حاجه اسمها الكف سيرتو. الكف سيرتو بيحصل لها ايريتيشن باي دم. يعني ايريتيشن بفيروس، ايريتيشن ببكتيريا، ايريتيشن بشويه دخان، ايريتيشن باي حاجه.
يقوم الكاف ريسبتور تشتغل، تقوم بعد افرنت امبلس، تبعت افرنت امبلس اهو لحاجه اسمها الكاف سنتر. فاكرينه؟ الكاف سنتر كان اي دايره في المدور الرابع، كان موجود في المدور الرابع مش كده يعني في السي اس. الكاف سنتر موجود في السي اس. يقوم الكاف سنتر لما يشتغل يقوم باعت افرنت للريسبيراتوري ماسل، يقوم باعت افرنت للريسبيراتوري ماسل، يقول للريسبيراتوري ماسل تعمل فورس اكسبيريشن. فورس اكسبيريشن هو ده الكاف فورس اكسبيريشن. يبقى موجز الكلام طلع افرنت للريسبتور راح للسنتر، قام السنتر عامل افرنت ومدتك الحاجات الكحه ناشفه وعامل الكحه دي زي حاجه. انا عايز اوقف الكلام. يلا بص على الرسم مش هتوقف الكلام ده هتعمل ايه؟ هعمل ايه؟ يا اما تقفل الريسبتور، بس عشان تقفل الريسبتور يبقى انت هتشتغل على الايرواي. بريفرال ده ولا سنترال؟ بريفرال، فيسموه بريفرال انتيتاسل. يبقى انت توقعت ميكانيزمه انه هيشتغل على ايه؟ على الريسبتور اللي في الايرواي. يبقى اول حاجه بريفرال انتيتاسل دي الادويه اللي هتشتغل على الايرواي، على الريسبتور يعني. بس انت برضه بما انك هتفهم الطب هتقول مفيش دواء مهما كان قوته في الفارما كلها، مفيش دواء بيقفل الريسبتور كلها. يعني لما اقول لك دواء بيقفل الالفا بتشتغل بيقفل كل الالفا في الجسم يعني. لما اقول لك دواء هيقفل الريسبتور والكاف ريسبتور مفيش حاجه هتغطي كل الريسبتور. موجز الكلام الاقوى من كده الاعنف من كده انك تسيب الريسبتور يهوهو واقفله انت مين؟ كاف سنتر. اقفل الكاف سنتر كانك قفلت المشروع العمومي. فدي حاجه. بس عشان تقفل الكاف سنتر، هو الكاف سنتر ده فين؟ مش في السي اس، يبقى لازم دواء يكون بيعدي البلاد برين يعني يشتغل سنتر. واكيد ما دام هيعدي البلاد برين ده يبقى احتمال تلاقي مشاكل. هو هيشتغل على المخ ممكن تسميها مشاكل او حاجه حلوه حسب انت بتشمل ولا لا. بتعمل دماغ يعني. المهم الحاجات دي تبقى سنترال تمام. يبقى في ادويه بريفرال هتشتغل على الريسبتور وفي ادويه سنترال هتشتغل على الكاف سنتر. ايه؟ ابدا اول حاجه بالبريفرال. البريفرال هما اثنين بس. ايه؟ دواء بس اللي هما مين؟ هتلاقي عندك دواء اسمه البنزوناديت. شايفينه؟ بنزوناديت. اكتب جنبه بتاع تحت. بتاع تحت اكتب بس. وانت بتذاكر من الاول تبقى حافظ ده بتاع تحت. تحت ازاي؟ وهتلاقي عندك بعد كده سكيب انهاليشن. سكيب انهاليشن هتلاقي مكتوب عندك عنوان صح مكتوب سكيب انهاليشن اوف مينتول اوف تنتربنزوين. شايفين؟ اكتب جنبها بالقوسين اون ديمانسنت اور از ديمانسنت. اكتب بس يعني بعد كلمه تنتربنزوين اكتب بالقوسين كده اور از ديمانسنت اور از ديمانسنت. طب ايه الكلام ده بقى؟ ناخد حاجه حاجه. يلا اول حاجه الحاجات اللي انا بقول لك عليها سكيب انهاليشن او ديمانسنت. ايه الكلام ده اصلا؟ هو كلمه ديمانسنت يعني ملطفات. ديمانسنت يعني ملطفات مهدئات حاجه تهدي الصوت. ديمانسنت ملطفات. ايه الكلام ده؟ انت لما يبقى عندك دور برد مثلا الحاجات التافهه اللي فوق دي صحيح ديمانسنت تكتب جنب السكيب انهاليشن والصبر ده اكتب بتاع فوق. مش قلنا البنزوناتيك بتاع تحت ده بقى بتاع فوق. انتوا فاهمين فوق ايه وتحت ايه؟ انا قصدي ايه وايه؟ اللي فوق ولا اللي تحت؟ بصوا فين؟ فوق وتحت ثانيين. الوين الابر ولا اللانج من تحت؟ موجز الكلام. انت لما يبقى عندك دور انفلونزا ده دور برد اي حاجه هبله كده وزورك وجعك وصوتك مفتوح ما اعرفش ايه بتاخد ايه؟ لا والله ما فيش حاجه. لو رمضان ربنا عاوز يعينك واحنا نعالج نفسنا هندخل نقعد مع الله. دي على سبيل الالحاد لما بتتعب بتاخد ايه؟ بتسوق مش هاخد حاجات المستقبل خصوصا فيها استحلال صح؟ زي الستريبسل والبرادورال الامبير ديكتول الحاجات دي كلها. المصر دي على فكره كلمه استحلال يعني لوزنجز عشان هنسمعها كتير. يعني تبقى نفسك في جنب كده كلمه لوزنجز يعني استحلال. اقراص الاستحلال مصر يعني لوزنجز يعني استحلال تمام؟ طيب الحاجات اللي بتاخدوها استحلال دي اهي دي اسمها ديمانسر. الحاجات اللي انت عمال تنصها دي احنا بنسميها ملطفات ديمانسر. طب دي بتعمل ايه؟ بص عليها. الحاجات المصر دي كلها مواد طبيعيه ناتشرال او هيربال زي المنتول زي التنكتشر بنزوين. التنكتشر بنزوين ده عند العطار لما بروح كده عندي يقولوا صبغه جاو اسمها كده بالعربي اسمها كده صبغه جاو اللي هو التنكتشر بنزوين ده كل العطارين عندهم هيديك حاجه جيلاتينس كده حاجه جيلاتينيه كده شبه الجل كده بتشتري ب 100 جرام و 50 جرام بيديك تبقى طبعا ماده جيلاتينس كده. طب تحبب بيها ايه؟ صلي بيها على النبي. اولا دي شركات ولا شغل عطارين ولا نيله عامل لك المواد دي في راس استحلال. تقوم انت واخد الحبايه ستريبس
ريسبتورز او غيره تقعد تبص فيها. انت لما بتبص كل شويه واحده كل شويه واحده مش بتلاقي صوره كده والصوت يطلع شويه. هو اللي انت بصيت ده هدف ايه؟ الفكره سيمبلي انك اللي عمال تبصه ده عمال بينزل لك طبقه هنا اهو، بيعمل طبقه هنا، طبقه في الامر ايه وايه؟ في الفارنكس من فوق. الفارنكس ده برضه مشترك بين الايه وايه وبين الجي اي. طبقه الطبقه دي بتغطي الريسبتور، فلما تغطي الريسبتور حمته، يعني ولا فيروس هيعرف يوصل له ولا دخان هيعرف يوصل له، وبالتالي الريسبتور مش هيبعت. اخر الارض فاهم الكلام؟ منجز الكلام انت منعت الحد. منعته ازاي؟ بطبقه غطت الريسبتور ما عادش هيبعت. بس الطبقه دي بتكون في الابر الوي بس. حتى عنده دور باك فارنجايتس حاجه فوق يعني. عشان كده قلت لكم الحاجات دي بتاعت فوق. هتقول لي بس استنى، الكتاب اصلا مركز اكتر على حاجه اسمها ستيم انهاليشن. ده شغل عن طريق بقى اللي هو ايه؟ مش انا قلت لك نفس المواد اللي في الستريبسز وحاجات موجوده عند العطار بتتباع سايبه. تقوم انت راح جايب منه زي ما الكتاب ده قايل، تروح تجيب منه 100 جرام ولا 50 جرام صبغه جاوه ولا من دول وتروح البيت وعملت جيلاتينس كده معلقه صغيره اكحت وانت معلقه صغيره من البرطمان، حبه ميه في اللتر حلو كده في الحله، تحط عليها المعلقه الصغيره وعلى النار وتغلي. كان بجد والله. طبعا لما تغلي تطلع دخان بجد، اول ما تطلع دخان تقوم انت الخطه بتاعتك اهو وتنط بقى. والله هو الكتاب كلمه كده. ده بتعمله يعني تفكر ونط. انت بتنط جوه تاخد مكان بقى فاهم؟ تقعد تاخد مكان يعني بلد الشمع انت دي على ايه؟ ده مش هينفع على المهم يعني لا يا جدعان انا ما بخشش الباكات ده حاجه. المهم بص عليه هتقعد تاخد انفاس بلاش باكات. اللي عمال تشمه ده نفس التاثير والله يعني اللي انت خدته ده نفس التاثير بتاع اللي انت بصيت. يعني هو هيخش يجيب ويت اخره فوق يعمل نفس الطبقه. بس انت بقى لما حطها مصر خدتها انهاليشن نفس الماده فهتعمل نفس التاثير. عشان كده قلت لك تسكيب انهاليشن او تدماغ لوزندس استحلال يعني لنفس المواد اللي ايه؟ البنزول والبنزول والبنزوين نفس الكلام. معايا ولا ايه؟ الحاجات اللي ما ينفعش تفوق. صوت برد انفلونزا يعني مش معقول يبقى حد عنده مثلا نمونيا، عارفين النمونيا التهاب في الالفيولاي تحت. عنده نمونيا وقاعد الكحه بتكوده وحالته زفت اصلا ومش مركز معاك اساسا. وكل بقى هو يخش ياخد الفوطه ونط ايه؟ ده محتاج حاجات فوطه انت عن كده وتبقى حاجات شغاله بقى. هنشوف بنزولاتين. البنزولاتين ده من الحاجات اللي افكتيف قوي وبيشتغل مينلي تحت هنا. يعني ايه اكشن حتى على القلب؟ تحت ده مش تحت اهو. تحت خالص. الجيم واي تحت التيرمينال برونكيول الفيلاي وبالتالي بينهبط الريسبتور تحت وبالتالي ينفع لو حد عنده حاجه اعلى. لو في نمونيا لو في برونكيولايتس تيجي الاطفال تيجي الاطفال بتعمل ايمرجنسي ريسبيراتوري ستريس معاك. منجز الكلام بنزولاتين بينهبط الريسبتور اللي في اللور اير واي بالذات كمان يعني ليه تاثير اكتر من الثاني بيتاخد في اللي عندهم نمونيا وخلافه. مش ده اللي يهمنا. اكتب معاه ميكانيزم كمان البنزولاتين ده بيعدي البلاد برين بارير وبينهبط الكابسل. يعني اكتب ان هو كمان بينهبط الكابسل. هتقول لي انت كده مش شغال بريفرال بس ده شغال دول ميكانيزم يعني دايليت بريفرال وسنترال. بنزولاتين اكتب كمان بينهبط الكابسل. كده صحيح بس انا لكم حته جنبها معاني المفردات والتراكيب بما انكم عتاوله الفسيولوجي ده الشرب يعني. لما اقول لك ان اي حاجه بتنهبط اي سنتر يعني زي ده اهو بنزولاتين بينهبط الكاب سنتر اكتف بينهبط الكاب سنتر ده يعني بيعمل ايه في الثريشولد بتاعه؟ بيزوده ولا بيقلله ولا ملوش تاثير ولا ولا ايه؟ يزوده صح بيزوده بس معناها ما انت لما تزود الثريشولد بتاع السنتر مع بالبلد اللي ده السنتر بهدلك تقعد تبعت له امبلس زي ما انت عايز والسنتر ما عادش بيحس. الثريشولد عالي قوي يعني عشان يحس بقينا محتاجين يعني ستيميوليشن رهيب مش هيحصل في الطبيعه. فاهم قصدي ايه؟ كلمه تزود الثريشولد بتاع اي ريسبتور او بتاع اي سنتر معناها انك بتعمل له انهبيشن تخليه ما يحسش يعني. يبقى اكتب جنبها انه بينهبت الكاب سنتر باي انكريزنج ثريشولد او increasing the threshold for its stimulation. يعلي الثريشولد عشان يحصل له stimulation. عشان لو سألت الدواء اللي بيشتغل بدواء الميكانيزم البنزولاتين بيشتغل بريفرال وسنتر. تمام؟ طبعا حاجات يعني بقى اي كلام. طيب
نخش بقى الادويه اللي بتشتغل ميجري سنترال، حاجه بقى السنترال بس. صح. هتلاقي الكتاب قاسم لك ان اللي بيشتغلوا سنترال انت عارف ميكانيزمهم، مش هقول بقى سنترال يبقى بيشتغل على الكاف سنتر يعني يرفع الثريشولد. ادويه بوتنت جدا هتلاقي الكتاب قاسمهم لك. اوبيويد، شايف؟ على فكره كلمه اوبيويد انا قلت لك السي ان اس باللقاط المورفين. اوبيويد دول المورفين واخوات، يبقى اوبيويد ومكتوب لك تحت اوبيويد ايزومر. الاثنين دول اكتب انت بقى جنبهم. السؤال اللي بيجي هنا اخر السنه دايما، طبعا كده سؤال ثابت في ورقه اخر السنه في الورقتين، كل ورقه ديفرنس. سؤال كومبير، اديك دوايين عينتين وكومبير. من اشهر اسئله الكومبير اكتب بقى جنب اوبيويد اكتب ناركوتيك انتي تاسر. ناركوتيك انتي تاسر هنفهم يعني ايه، بس اكتب جنب اوبيويد ناركوتيك انتي تاسر باللفظ اللي بيجي في الكومبير. هو بيعتمد على ايه؟ ان الكلام اللي في السي ان اس ده، وانه في السي ان اس مسميها لك كده ناركوتيك وده ناركوتيك، وبعدين هو جاي في الامتحان يقول لك ناركوتيك وده ناركوتيك على انك تناقض الناس شغالين مع بعض. طب واضحين ولا ايه؟ اكتب ناركوتيك انتي تاسر واكتب جنب اوبيويد ايزومر نون ناركوتيك انتي تاسر. نون ناركوتيك انتي تاسر. يلا خش عليا. ناركوتيك يعني ايه؟ ناركوز يعني ايه؟ طب ايه الفرق بين ناركوز والهيبنوز؟ ده ولا هو ناركوتيك؟ ده ولا هو هيبنوتيك؟ عارفين هيبنوتيك يعني ايه؟ منوم. منوم. هيبنوتيك دي حاجه منيمه. هيبنوتيك يعني منوم. انما ناركوتيك مش يعني منوم. هنشوف يعني ايه؟ طب سيداتيف يعني ايه؟ مهدئ. طب هو ناركوتيك للكلام ده؟ غيره. يعني 90% من الدكاتره حتى الدكاتره فاهمين ناركوتيك ده مهدئ. لا مش مهدئ خالص في الموضوع. مش مهدئ، مش معناه مهدئ. ناركوتيك معناه هي فيها كلمه ناركوتيك اللي هو شبه المورفين كده. يعني ايه؟ مورفين عده الناركوتكس هو المورفين. حاجه تعمل تسكين بوتنت انالجيزيا جامد تعمل دماغ. بالاخر بتعمل انالجيزيا ويز بوتنت سيديشن. انالجيزيا مع سيديشن جامد. من الاخر تسكين ودماغ. وبما انك في مصر ده قوي يعني اي حاجه تعمل دماغ وش هيبقى ليها اديكتيف بوتنشال. انت بتفكر ان شاء الله لو الهومس هيدوها ولا بتعمل دماغ تدمج معايا ولا ايه؟ حلو. يبقى كلمه ناركوتيك للمشرح حاجات ليها اديكتيف بوتنشال. لا ناركوتيك واضح انها ما بتعملش دماغ مالهاش تسكين وبالتالي مش هيبقى ليها دماغ. دماغ ليه؟ فاهمين الكلام؟ عامه لما يجي لك كومبير الديفرنس بينهم يعني الاول يبقى لازم في اي مقارنه بين عيلتين تحط مثال على اسم الدواء. ما دام كومبير اسم عيلتين مش دوايين لازم تديله مثال يا دكتور. يعني قال لك ناركوتيك وده ناركوتيك انتي تاسر اسم عيله لازم تديله مثال على الدواء. النون ناركوتيك علم على الديكستروميثورفان. ديكستروميثورفان. طب الناركوتيك عند الناس عند الشباب الكبير قوي زمان اللي هو ما قبل عصر الترامادول. ده كان المشروب الشعبي الاول زمان بالظبط الكودايين. اذا خدت المصريين جهات الكودايين ده كان المشروب الشعبي الاول في مصر قبل انا قالها بالشنجيل الزمن الجميل. شوف دلوقتي هتلاقي مكتوب عندك الكودايين مادة في مصر في كتابه وهتلاقي حتى الكتاب كده الهايدرو كود. لما جه يجود كتب الهايدرو كود عندكم هو بيجود كده. ما علينا طبعا مقدار يعني الهايدرو كود اصلا مش في مصر. لو في مصر كانت اقطع هنا ما تسابش بس. الهايدرو كود ده الترامادول بتاع الامريكان. يعني اذا كنت انت بتاخد ترامادول الامريكان بيضربوا هايدرو كود هتلاقي كده اسمها فيتودين. ودي اكتر حاجه اورال اديوس امريكا. اكتر حاجه في ادمان الاورال هو الفيتودين ده. بس هتلاقي 20 مللي منه ب 800 ترامادول. 20 مللي ب 800 ترامادول تخيل يعني. انا بضرب باربع حبات ترامادول بالليل عشان كده الاوزان مش عاوزين يجيبوا بس. المهم يعني طبعا انت مش هقول حد عنده شويه كحه اروح انا عشان اعالجهم من الكحه ليه؟ مش يعمل كده في المستشفى ورايا ويلف وراك وبالشويه بصه وحشه وبص لك بتجيب جرعه يا عم جميل بالك. لو في حاجه ثالثه هتاخدها راسك مش هتدلع يا دي بتنتصر. المهم يعني الدكتور ده ادمان تحت ترى وحشه. اذا كان الكودايين لها بقى الادمان اكيد سمعتوا عن ازازه دواء شرب اسمها الوسيفات عشان تبقى مش اكيد سمعت عن حاجه اسمها الكودافين بتاع زمان. اقول لك لا ما سمعتش الكودافين. والله جاب الوسيفات الكودافين ده بتاع زمان قلت عليها قبل كده. يبقى كان العيال بالشنجاس صح يجيبوا شريط الترامادول الكبسول بتاع زمان ويفضوه في الازازه ويرفع. العيال اوعى شريط الترامادول على ازازه الوسيفات ويرفع. طبعا مش شرح قانون 16 ايه اصلا والله ما تتكلمش معاه. انت شايف نفسه يعني كيف الصوت بتاع عبر الشباب يعدمك في الفوائد نجم ده
هم اوغاد مسبين او النبي ونزل لك وصفات دلوقتي تعال سيس في ماده ثانيه في البروتين، حتى الكلافين موجود دلوقتي بس مش كلافين تاني، خفيته خالص البروتين ما حدش يعمل كده. المهم يعني بس انا قلت لسه موجود في حاجه في الصيدليه بس النوس مركب يا ولا مركب انت جدع. ما انت اقرا بقى عن التسكين مركب هتلاقي مكتوب خلاص ده بداهي كان من 20 مللي طلع النوم الاسلوب بتاع زمان النوم محترمه يعني. يلا الشيخ حبيبي المهم حط الشاي والله ده البوتس اللي حط الشاي يعني هم بيقولوا كده يعني هو كده يعني. المهم يعني منجز الكلام الكودايين حلو قوي وليه تاني اما يقول لك قنبله وانت قاعد اهو الجدول يكون حلال اعمل جدول نركبك نركبك واربع دلوقتي محدش عامل كده اي حاجه اكتب يا اسطى نركبك ونظر انتوا اصلا مجرد من كلمه نركوتيك دي نعرف نطلع كذا لتر. انت قلت على ده نركوتيك وعلى ده نون نركوتيك وبالتالي اكتب بقى النركوتيك والسكرين اكتب كده ليه انالجيزيك اكشن. النركوتكس دي مش بس دواء كحه ده كمان ليها انالجيزيك اكشن. اكتب على ده نركوتيك نو انالجيزيك اكشن نو يعني تمام. طب رقم 2 اكتب ادكتيف بوتنشال. ادكتيف بوتنشال مين؟ نركوتيك. هقول لك الهيدروكودون رقم 1 في امريكا اللي هو الهيدروكودين. بس احنا على الخطه يعني بس الحاجات دي ما بتتش في الاوراق عندنا فبداوا يجيبوا لنا حاجه اسمها اوكسيكون. الاوكسيكون ده ايه؟ هو زي الهيدروكودون بس اقل سنه. الاوكسيكونتين برضه فاكر كتير قوي بداوا يجيبوه في مصر بس لسه ما عملش الدكتور عندنا موجود في مركز البحوث في اسكندريه ومعنا الاوراق يعني نسيبه يجي عندنا. المهم يعني ده لو 20 مليون 800 بس حاجه حلوه دي. صلي على النبي. قلنا رقم 2 اديكتيف الثاني نو اديكتيف بوتنشال. رقم 3 ده معلومات عامه الله بيطلع على الطريق هو الحاجات المورفين واخواتها لو انتوا عارفين يعني. وده كلمه ناركوتيك ده كبير عند الناركوتيك هو المورفين. كلمه اوبيويد دي يعني مورفين واخوات التسمم بتاعهم بياخد سرنجتين 3 بزياده. التوكسيس بتاعته عارفينها بيموت ليه؟ وسبيراتور سنتر ديفيجن يعني بس السرنجات دي بتموت من ايه؟ تعمل سبيراتور سنتر ديفيجن. يبقى نكتب على الناركوتيك اللي ممكن تعمل سبيراتور سنتر ديفيجن انما النون ناركوتيك لا. النون ناركوتيك لا. هتقولي ده هما كده مشتركين في حاجه واحده. هي حاجه واحده بس اللي مشتركه ان هما الاثنين انت تصل يعني ان هما الاثنين بيقفلوا الكاف سنتر غير كده الباقي كله فروقات. اكتب رقم 4 بلاش دي بقى دي مش دي معلومات عامه هتبقى كومن المفروض او على خط ذات. ايه العلامه الثابته في الايمان المورفين واخوات؟ مورفين ودول جميل. ايه الكونستانت مانيفستيشن في الادكشن؟ عارفين؟ صاحبك اللي بيتعمل ده الحاجه الثابته مع الموضوع حاجتين. الامساك دي واحده الكونستيبيشن بتاع عايز امساك الكونستيبيشن دي تاني. طب الاول عشان ما تنسوش اكتب ان الناركوتيك بيعمل كونستيبيشن. الناركوتيك بيعمل كونستيبيشن الثاني لا. الناركوتيك بيعمل كونستيبيشن النون ناركوتيك ما بيعملش. الناركوتيك ده من احد شبه المورفين يعني زي ما المورفين بيعمل تمام في السن اس ما المورفين بيعمل كل الكلام ده. انتوا معايا؟ قلنا ايه الحته الثانيه صح ولا تضرب حاجه دي تعرف ازاي؟ لا طب الافلام يا عم بقى بتشوف ما تعرفش فيلم عربي فيلم اجنبي لو مش هتطلب يعني بتشوف الافلام الاجنبيه هتلاقي الكونستانت موتوسيكل اهو ويقول له عربيه بعربيه يقوم مثبته ومنزله ومضرب الطرش في عينه. تضرب الطرش في عينه ليه؟ عرف عليه عشان عندهم العسكري ها الدكتور العسكري بعيد عنك بيشخص بالصوت. شفت الفوق او الماب ليه بقى؟ اصل اللي بيضرب كحول او مورفين وعلب والحاجات دي كلها بيكون عنده بين بوينت فيو يعني سيفير مايوز ايه بالظبط القرن ده اي حاجه. المهم يعني الفكره دي كلها بتاع عندهم بين بوينت فيو مايوز جامد سن قلم يبقى ده ضارب مورفين ضارب خمره العسكري جامد جدا. ولو ضرب في عينه لقى مايليزس بيقول الوسع كده وضرب الطرش ما ضيقش
مش المفروض لما جنب تخش عينه يحصل لايت ريفلكس؟ لا ده مش هيحصل. يبقى ضارب ايه؟ ده ايه؟ يعني ضارب حاجه اسمها صغيره جدا. ضارب كوكايين. فالعسكري ده ما بتدورش. يبقى انت دكتور؟ وانت دكتور وتكون مخلص وعندك 60 سنه ان شاء الله جالك بالفيديو طالع من العين. ده خطر الخط بيضرب من الجو يعني. بس معايا ماشي. المهم انت ذات نفسك بيكون عندك ايه مهم في الدين، فممكن هيشخص خد بيقول لك كلام اكسبه عنه كده بالغلط الجبر. المهم يبقى انا بقول لك دلوقتي الاختيار ده بيعمل اوسبيليشن والتاني ما بيعملش، والتاني والدك ما تنسى تحط مثال. كودايين ديكسترو بيروفان، كودايين والتاني ديكسترو بيروفان. صلى على النبي. يبقى احنا قلنا علاج الانتصار ايه؟ علاج الرايت كاب انتصار سيرين ايه؟ سنترال وبريفرال. قلنا البريفرال اللي هم مين؟ المفروض يخرج الهواء في البريفرال ينزل ايه؟ ده كان اشمعنى فين؟ تحت بتاع اللنج يعني. والستيك انهاليشن شغل العطار ده عشان فوق ستريبسز والدخان والحاجات دي كلها. تمام؟ حلو. امال السنترال يعني حاجات بتعمل 8 حاجات ما بتعملش. ايه اللي بيعمل؟ قليل اللي ما بيعملش ديكسترو والدخان. قلنا الفرق بينهم الجدول اللي عندك ده السؤال يجي اخر السنه يا اما يقول لك كلاسيفاي السؤال يجي يا اما يقول لك الديفرنس بين الناركوتيك والنون ناركوتيك. في عندك حته ممكن تيجي انسكيور. فاكرين الانتي هيستامينكس اللي كانت على وزن سؤال داي فين هيدرامين. ده كان اول سؤال داي فين هيدرامين. كان في داي فين هيدرينيت. هما السؤالين داي فين هيدرامين داي فين هيدرينيت. بالذات الداي فين ده اهو داي فين هيدرامين ده بيهدي الكحه ويقانون ميكانيزم. يعني ليه انتي تصل اكشن مش معروف ازاي، بس مثبت ان ليه انتي تصل اكشن. انما هي بس تجيب سكيو اللي يقول لك ان الانتي هيستامينيك اللي ليه انتي تصل اكشن ليه تاثير على الكحه هو الدايفين هيدرامين. بس مش معنى كده انك لما تشوف حد عنده كحه ناشفه تقوم كاتب له انتي هيستامينيك. ممنوع يعني رغم ان هو ليه انتي تصل اكشن ممنوع عليه الكحه الناشفه الكحه عامه. طب ليه يا اسطى؟ مش الانتي هيستامينيكس دي الفيرست جنريشن كان لها اتروبين لايك اكشن صح؟ لا بقول لك اكشن حلو صار رعب يعني صح هو الاتروبين كان بيعمل السكريشن بينشفها. مش الاتروبين بينشف السكريشن بغير الابون مش كده؟ حلو. يعني منتج الكلام ده بيروح لك على الميوكس بتاع الواي ينشفه يقلل الميه فيخلي الميوكس ملزق جدا فممكن يزود الاريتيشن بتاع الواي يلزق الواي فممكن الكحه تزيد ما تقلش. منجز الكلام الدايفين هيدرامين انا عارف ان ليه انتصر اكشن بس ليه يستحب؟ ليه يا اسطى؟ عشان الاتروبين لايك اكشن بتاعه ممكن يزود الانهبيشن ما يستحبش. تمام؟ يجي يمسك هو الكلام حاجه مش هنركز فيها اصلا. انت هيستامينيك اللي ليه انتصر اكشن دايفين هيدرامين. ومعايا دكاتره؟ حلو كده خلصنا الكحه الناشفه. طب الكحه اللي بتبلغم بقى السريع ركز يا اسطى. الكحه مبالغه ركز يا ضنايا. اللي عنده ميوكس ده اللي هو اللي عنده سبيوتم ركز. طبعا هو ما بيكونش مشكلته اطلاقا انه بيكح انه يقول لك انا سيدي مكتوب وبلغم بالهبل حاسس ان انا معدي مش عارف اطلع. دايما اللي عنده بلغم ده بيكون مشكلته البلغم مش عارف يطلعه سيدته مكتوب. منجز الكلام انت وانت بتعالج والمرض الكف ركز بيكون هدفك انك تساعده يطلع البلغم. ده انت بتنكرج الكف انت مش بتمنعه. انا عايز البلغم الملزق ده يبقى سالم ويبقى ايزلي اكسلكتوريت اطلعه بسهوله يعني. طب ازاي اعمل كده؟ بعيلتين عيله اسمها نيوكوليتكس اللي هو المستلزمات العربيه مزيلات البلغم وعيله ثانيه اسمها اكسلكتورانت طاردات البلغم. غالبا الشركات بتحط الاثنين في عيله واحده زي كده العيله مكتوب عليها طارد ومزيل. تيجي تقرا التركيب تلاقي فيها دوايين اللي بيحطوهم مع بعض هم بيساعدوا بعض. طب ايه الفرق بينهم قبل ما اشرح عشان نخلص؟ يعني ايه الفرق بين كلمه طارد بلغم ومزيد بلغم؟ بما ان استعمال واحد حتى الشركه بتحطهم مع بعض يعني هو سلسله طويله. الفرق بينهم الكام؟ بالعربي الاكسلكتورانت اللي هي طارد البلغم تسمع بتزود الميه في السبيوتر. ركز يا بتزود كميه الميه في السبيوتر. طب قول كده هو لما الميه تزيد في السبيوتر حجم السبيوتر يزيد بس هيبقى سائل ووتري ايزي اكسلكتوريتد معاه ولا ايه؟ هو الفرق كلمه الحجم يزيد عشان بنسمي اورال. هو ايه المين ديفرنس بين الاكسلكتورانت والبيوموليتيك؟ ان الاكسلكتورانت بيزود الفوليوم بتاع السبيوتر
يعني بيدوب الميوكس عن طريق انه بيزود الميه جواه، وبالتالي الفوليوم بيزيد. امال الميوكوليتيك بيدوب بطريقه ثانيه. نشوف دلوقتي الميوكوليتيك بيدوب بطريقه ثانيه، بس لا بيزود فوليوم ولا ليه، ولا بيزود ميه ولا بتاع. يبقى ايه الفرق بين الضرب والمزيد؟ الفوليوم ان الاكسبكتورانت بيزود الميه في السبيوتم فالفوليوم يزيد. الميوكوليتيك بيسيح بطريقه ثانيه. معايا؟ طيب ابدا اول حاجه بالميوكوليتيك. انا لسه بقول لك بيسيح بطريقه ثانيه، ازاي يعني؟ قلنا الميوكوليتيكس هي مذيبات البلغم، ومن قبل ما اشرح انت عارف تكتب لنفسك انها ما بتزودش الفوليوم، اوف ذا سبيوتم، بس بتدوبه. طب بتدوبه ازاي؟ بص يا اسطى، ما انتوا عارفين هو الميوكس الميوسين خطوتين ياخدوا. الميوسين ده عباره عن ايه؟ عباره عن جلايكوبروتين، جلوكوبوليساكرايد، مش كده؟ الميوسين ده عباره عن جلايكوبروتين. يعني ايه كلمه جلايكوبروتين؟ جلايكوبروتين او جلوكوبوليساكرايد، سكر وبروتين وماسكين في بعض برابطه، مش كده؟ طيب اهو ادي الجلايكوبروتين اللي هو عباره عن سكر وبروتين ماسكين في بعض. جلايكوبروتين مع جلايكوبروتين مع عمل لك جزيء سبيوتر اهو. الجلايكوبروتين كل جزيء ماسك في اللي جنبه بروابط برضه. لو تفتكروا كان اشهر رابطه فيهم اهي اللي اسمها الاس اس بوند، بايسلفايد بوند. يبقى قلنا من اهم الروابط اللي ماسكه الميوكس معاهم بايسلفايد بوند. اعتقد بدات تفهم الادويه دي هتدوب الميوكس ازاي. ما هي لسه روابط يعني، لسه الروابط. بس انا بقول لك مش كسر الروابط، انا جبت سيره ميه ولا حد ذات ولا خالص. عشان كده ما سماش اكسبكتورم، سموها ميوكوليتيك، مذيب بلغم. تمام؟ صلي على النبي، احفظ بقى. الميوكوليتكس اللي هم الاي بي سي. ميوكوليتكس هم الاي بي سي، ترتيب اهو. مين بقى الاي بي سي؟ احفظ. الاي واحد اسمه امبروكسول. اسمه في الصيدليه ميوكوبيكس لو تعرفوه. معلم. البي اشهر شويه، انتوا تكونوا عارفين. البي بروموهكسين. بروموهكسين نفس الصيدليه اسمه بايسولدول. معلم. بايسولدول مشهور جدا. معلم. السي اللي مكتوب عندك سيستين. الحاجات اللي فيها كلمه سيستين، اسيتايل سيستين، كاربوسيستين، الحاجات اللي فيها كلمه سيستين. A B C. تاخد حاجه نشرح الاول بروموهكسين وامبروكسول. بقول لك بروموهكسين هو ده اللي عندنا في الجامعه، هو ده اللي في وزاره الصحه، ده اللي في التامين الصحي، ده اللي في مصر في الاخر يعني. اسمه بايسولدول، اسمه تجاري. ده ما علينا مش حاجه، انا ما بداتش. بايسولدول ده معروف، منه راس ومنه شراب ومنه حقن، والعيانين بتوع وزاره الصحه بتوعنا حافظينه صم. يقول له بايسولدول يقول لك اللي بيوجع المعده، هو اللي بيوجع المعده. يا عم بتاع البلد ده بقى مش عارف هو الوجع المعده. هو فعلا كان تاخد الكحه تزيد والوجع ما يخفش، وكمان معدتك تنفخ مش توجعك. من اكتر الحاجات اللي بتنفخ المعده. رهيب. ليه؟ اصل البعيد انا بديه عشان يجاوب ثاني اليوكس. بتاع ايه؟ هو البعيد ما بيميزش. مش في يوكس حلو في المعده، احنا ما بيميزش. يروح على اليوكس بتاع المعده ويدوبه. اليوكس بتاع المعده الحلو بتاع مثلا ضغط المعده ما اعرفش ايه، ده جميل خالص. يروح يسيح المعده ضغط المعده. والله طبعا لما الجلوكوز يدوب يقوم المعده احلى اريتيشن. فتلاقي البيشنت يبقى لو جوع بطريقه وحشه وحرقان وحموضه يعني من قبل ما اشرح الدواء ده ممنوع في اللي عندهم قبل ما اشرح هو ده السؤال اللي فات اصلا. الدواء ده هو ممنوع في اللي عندهم بالتقلص لان البعيد ما بيميزش بين يوكس حلو ويوكس وحش. معايا؟ طب ده بيعمل ايه؟ بص يا بص هو جلايكوبروتين مش جلايكوبروتين او ميوكوبوليساكرايد زي ما كتبت كده. ما ميوكوبوليساكرايد جلايكوبروتين معاه سكر وبروتين ماسكين في بعض. البروموهكسين بيخش يفصلهم عن بعض. البروموهكسين بيعمل فرمنتيشن بيفتت الجلايكوبروتين، يفصل الجلوكوز عن البروتين بيكسره، وبالتالي لما يكسره ما عادش ملزق قوي زي الاول، تلاقيه ساب من بعض، وبالتالي يبقى ايزلي اكسبلوريت. قلنا بس عيبه ما بيميزش، بيشتغل على المعده كمان. انا مش كده فاهمين الكلام؟ ركز بس معايا افهم. طبعا الادويه دي بتاخد في اي حد عنده بلغم، برونكايتس بقى، انفيزيما، ازمه، اي حد عنده بلغم
اسمعني يا من 50 سنه فاتت، انا كده في كلام قديم يعني. زمان لقوا ان البروموهكسين ده هو اللي بيوجع المعده ده بعد ما يخلص شغل ويتكسر في الجسم، خلص شغله واتكسر خلاص، يقوم يتحول لماده اسمها امبروكسول. يتحول لماده اسمها امبروكسول، ولقوا الامبروكسول ده افكتيف جدا على الفيكس بتاع الويل، وتقريبا ملوش اكشن على المعده، سيلكتيف يعني. قال لك لما توصل بيه ده الامبروكسول اللي هو بيتابلايت اكتف وسايد افكت اقل، طب اصنعه مش حيار. قال لك طب اصنعه، راحوا مصنعين، فبقى عندنا دواء اسمه امبروكسول اللي هو بيكو بيك. فاهم حاجه؟ لا ده فوق البيعه كمان، مش ده كده الكيلو وايه، ده البرونكيو والميوكس لازم فيه كده، هو بيقلل المسكه دي، يعني بيخلي حتى الميوكس ما يمسكش في الجلوكوز، يسيب الجلوكوز، بينقص الاكستنشن، الادهيزيفز بينقصها. انتوا معايا؟ منجز الكلام، الحته اللي عايزك تعرفها لو جت في كل الست الجمله دي كلها صح، الست وبتاع، اكتب جنب الامبروكسول انه ميتابولايت اوف بروموهكسين. اكتب جنبه ميتابولايت اوف بروموهكسين. واكتب جنبه ان هو مور سيف ان بيبتيك ألسر، هو سيفر في البيبتيك ألسر. اتفقنا ده الكلام بتاع الحاجات يعني، حتى طول عمره كان بيزود الحاجات مهمه، بس السبب اورال بتاعه، بس بدأوا يجيبوا حاجات في الامتحان، حتى اللي بيزود الامتحان بيروح، فهيكلم ازاي؟ يبقى احنا قلنا ده اللايف بتاع البروموهكسين وقلنا احنا في الخاصه البروموهكسين ممنوع، ده الامبروكسول ممكن، تمام؟ طيب اللي اقوى من ده ومن ده ويمكن تكونوا عارفين اسيتايل سيستين، مكتوب عنه اسيتايل سيستين اللي هو السيستين كده كده على فكره موجود في الصيدليات اسمه، انتوا عارفين دواء كده بواقي بودره اسمها اسيتايل سيستين، من اسمها اسيتايل سيستين، ده كده على نص كوبايه ميه وتنقع 3 مرات في اليوم. بديع، دواء بديع ومزيد بلغم قوي، بس هو عيبه ان طعمه زباله وان ريحته اسهل، هو ريحه مقرفه وطعمه قدرك الله، غير انه طبعا هي كده في معدتك لو ما تخرجش شويه، هو كان هو ده عيبه، قصدي ملوش سايد افكت حاجه، بس هو حكايه الريحه والطعم دي ترجع وتفتح، بس هو حلو، هو دواء فيري جود محترم جدا وليه تاثيرات ثانيه يعني حكايه الدوله، يعني مثلا اللي عنده اي مشكله في الكبد والانزيمات عاليه، الدواء ده بينورمالايز الانزيمات بسرعه جدا، مش ده كده مكتوب عنه. الدواء ده من الحاجات المحترمه قوي في الليفر ديزيز، بيجدد خلايا الكبد. ما علينا ما علينا، ده ميكانيزمه ايه؟ صلي على النبي. فاكرين لما قلنا جزيئات الجلايكوبروتين، بص يا راجل، الجلايكوبروتين ده ماسك في بعضه ايه؟ الدايسلفايد بوند اس اس، مش كده؟ حلو، عايز اقول لك ان الاسيتايل سيستين ده البودره دي فيها اس اتش راديكال، اس اتش راديكال، فاكرين راديكال يعني ايه؟ بايو اوكسجين فري راديكال، راديكال يعني ايه؟ شخص سوبر اوكسايد وهيدروكسايد راديكال والاتش 2 2 نهار اسود ونص حطوا الكلام ده. راديكال دي يعني ميه نار، راديكال دي يعني ميه نار، حاجه عندها القدره انها تكسر وتاكسد وتعمل انسول معاه ولا ايه؟ زي اللي بيطلع من الميتابوليزم كده، بص لي كده ما عليه، ولا اس اتش راديكال ده ميه نار بيسيح اشياء. طب ده تخصص ايه يعني؟ ده تخصص تسييح الاس اس، يعني الاس اتش راديكال ده اخصائي اس اس، يخش على الاس اس بوند اللي في الجسم ويفتت زي اللي موجوده في الجلايكوبروتين، يخش يفتت لك ايه؟ الاس اس بوند دي. طب هو لما يفتت الاس اس بوند، طب ما شكرا كده الجلايكوبروتين ما عادش متماسك، بقى سايب من بعضه، جبت سيره كوريا، جبت سيره ميه، يبقى ما بيزودش امامه، بس هو بيسيح ومعاه ولا ايه؟ هو ده الاسيتايل سيستين بيعمل كده ومعاه دكاتره، يبقى ميكانيزمه ان هو فيه اس اتش راديكال بيروح على الاستراكشر بتاع البروتين وايه؟ ويفككوا من بعض، بيفتتوا الاس اس بوند دايسلفايد بوند ومعاه دكاتره. حلو، سيبك من الهلس ده والنبي بلاش السؤال اللي بيجي، السؤال اللي بيجي هنا وهناخد التفاصيل في السن لسه. اكيد تعرفوا مسكن اسمه بارستامول، خدنا اسمه كده في الفيلم الاولاني لسه يتشرح، خدناه اللي هو بتاع الصوت الجامد. انت قلت لكم هو كل سنه بيجيبوه في الام سي كيو، بس سنه يجيبوا الطيارون عشان هو سنه يتحط يجيبوا الطيارون، هو دواء العيله دي بارستامول والنوفالجين والحاجات دي. صلي بينا على النبي. هناخد في السي ان اس
الباراسيتامول التوكسيستي بتاعته البنادول والحاجات دي التوكسيستي بتاعتها مميت لو حد بينتحل ببنادول يبقى ده مخلف يعني مش عشان ينتحل بنادول 40 45 حبايه ده تخلف مين دي حاجه اسهل. المهم يعني انت قاعد الباراسيتامول الحمد لله بتموت. الانتيدوت بتاع الباراسيتامول توكسيستي انسبيو هو ان استايلسيستين. ان استايلسيستين هو الانتيدوت. طبعا ليه ميكانيزم تاني خالص انا مش لسه يعني قصدي مش حكايه نيوكليتيك ونيله هو ليه ميكانيزم تاني خالص. وطبعا خد بالك واحد جاي لك بتسمم ومغمى عليه وعنده اكيوت ليفر فيلير والباراسيتامول بيعمل كده اكيوت ليفر فيلير وكوماتوز ومتنيل مش هقول له مين خد الفوار مين مش هينجزها خالص ده بياخد وريد يعني الاستايلسيستين سيبك من البواكي بقى في منه امبولات ده الشرع يستخدموها في السموم. امبولات الاستايلسيستين بتاخد اي في في علاج الباراسيتامول توكسيستي ام سي كيو. الانتيدوت بتاع الباراسيتامول هو الاستايلسيستين وبيجي يجيب ريزون بس في السي اس بقى اللي هو ليه بدي استايلسيستين في علاج صوره مشهور جدا بس في السي اس بس افتكر جت سيرته استايلسيستين اللي هو اصلا مزيد بلغم ده لايف سيفنج في حالات الباراسيتامول تمام. طبعا الاستعمالات اي حد عنده بلغم زي ما قلنا بقى الازمه والبرونكايتس البلغم اللي بيحصل بعد العمليات ساعات بعد الحوادث اي اريتيشن الاير واي زي ما مكتوب عندك بوست بروماتيك بوست ليفجيكال الحاجات دي كلها ممكن تدي ايه الاستايلسيستين على فكره عشان بس لو سالت انا هكمل القصه الجايه بس لو سالت عموما the most effective self oral the most effective selector and manipulative ايه هو معروف عنه ايه اكتر حاجه effective وسيف سيلكتورال ومانيبيوليتيف والله معلومات عنه. لما بيجي لك حد عنده برد بتاعه بلغم اول حاجه بتقول له ايه؟ تقول له ايه ابنها هيعمل كده لو انت عندك برد اول حاجه تعملها تقول له ايه؟ السوائل يقول لك شخصيات كتير انت ما بتكونش فاهم ايه؟ عادي تقول خلاص ده جت الهايدريشن الووتر الميه هي الموست افكتيف اكسبكتورال اند مانيبيوليتيف. يلا انت كل ما هتطفح ميه بيحصل لها اكسبريشن في الانذار معايا ولا ايه؟ منجز الكلام في الهايدريشن هو الاساس واللي ده طب يعني هي الحاجه الوحيده الايفيدنس بيز يعني الحاجه الوحيده الايفيدنس بيز انها بتقلل فتره العيا وبتقلل فتره الكحه والبلغم الميه. فاهم قصدي ايه؟ اصل الحصه دي كلها كانك بتاكل الحاجات دي كلها ايفيدنس بيز لم يثبت انها اثرت فتره الكحه او بتاعك. يعني اللي اخذ بايسولفون قعد 4 ايام يكح واللي ما اخذش قعد 4 ايام. بس هي الفكره ممكن يبقى الكحه اقل شويه بس هتقعد 4 ايام. الحاجه الوحيده اللي بتاثر الفتره وتقلل فتره الموربيديتي الهايدريشن. فعشان كده بتقول للام او بتقول للعيان نفسه لو كبير سوائل كتير اشرب سوائل كتير. حتى في ناس تقول لك خد الووتر فيبر خد انهاليشن حمام بخار يعني بيكون سريع جدا انك تشم من بخار الميه افكتيف جدا وسيف تغير. اهم حاجه كل يوم الساعه 1 وساعات ثانيه الساعه 1 عشان اروح اقول درس ما اعرفش ايه انتوا عارفين يعني واحده بحبه بس شوفوا بتاع بره ازاي ما تبقاش شغاله جوه. العنوان بالذات في المواعيد ده والله واحده بحبه